شلون صرت؟ كبسوا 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 كبسوا، عب عليكم متابعين. مو جاي احكي وياك. نعم. شلون صرت؟ زين، تقولي اي. دعوك. نانا، تبي يا محافظة بالبغداد؟ لا، بغداد، بالبغداد، هاي بالبصرة ولا ببغداد؟ حددها. انت بيا محافظة؟ ببغداد. ببغداد، يعني نفس مكانكم ثابتين بيه؟ ايه، ما يتحرك. عندكم مطبخ لو ماكو؟ ها؟ قيمة الدنيا شنو؟ لا، ماكو مطار. وبرد. ورد ورد ورد، ايه كرار. ورد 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 ورد. ورد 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 ورد. يا متابعين، كل واحد ورده، متابعين القايد. حبايب، ذبوا الملة على القفاز، على الورد، على ال double. على ال double، على ال double. ورد. عبيه حيل خاي عليهم عبيه. ورد. والله عم اتفاق ونادرة، تعرفين تصيحين، تعرفين تسولفين. ايش عبالك؟ اي بعد احنا، انا راح اخلي الشيخ العمومه بعد. لا، ما اتعداك. ها خلاص، بعد وحده تصيرين شاي مالتي، يعني تخبينا شاي وقهوه. لا، مو هيك، لا شيخ، انا شاي شي. شاي اغلي سكر. شنو هاي يعني؟ يعني معاون مالتي، مثلا انا علي الشيخ واقعد ويا الوادم، تخبين قهوه، طنن طنن، ها قهوه. ما اعرف اصب قهوه انا، ولا اعرف اسوي قهوه. اصير معاون مالتك، ما يخالف. بعد بمن تعاونيني اذا ما تعرفين؟ اساعدك، تستشارني، استشارك. يلا خوش، يعني اي قرابه هاي نحلها. نحلها انا وياك. هاي تمام. تمام، متفقين.